Alors, comme vous le voyez, le circuit il est branché en parallèle على التوازي التركيب على التوازي. دابا هنايا عندنا UAB وعندنا UCD وعندنا UAB على التوازي. هذا التوتر هذا لا طونسيون هذه كتساوي هذا التوتر هذا، ولكن comment on va la démontrer. دونك أول حاجة غنديرو UAB كتساوي كنعرفوها هي VA moins VB. بالنسبة ل UCD كنعرفو حتى هي VC moins VD. دونك هذه غنشرح لكم مزيان، ولكن من بعد راه غيبدا يبان لكم واش اون سيري ولا اون باراليل، غتبدا تبان لكم انها سهله، ولكن خاصكم تفهموها مزيان. دونك مزيان عندنا هذا الشيء هذا. الوغ اشنو كتلاحظوا ما بين البوان A والبوان C؟ ما كاين بيناتهم حتى حتى ديبول، ما كاين بيناتهم حتى ايكيبمون ولا انسترومون، يعني حتى جهاز. وشنو قلنا قبيله؟ قلنا انه الا ما كان حتى حاجه كانت سولمون A est lié à C seulement par un fil de connexion، فكيكون VA كتساوي VC. وهنا حتى هي B مع C مع D، ما كاين حتى ايكيبمون، دونك هنايا B هي الدينيت. ولكن ما نقدروش نقولوا مثلا بلا A هي D. علاش؟ لان الا مشينا ما بين A غنلقاو واحد ليكيبمون هنايا، عاد غنوصلوا لدي. وإلا مشينا من الجهه الاخرى غنلقاو دي 2، عاد غنوصلوا لدي. سافو كو A امبوسيبل تكون لو بوتونسييل دو A ايكال لو بوتونسييل ديال دي. دونك ما خاصهمش يكون بيناتهم شي ايكيبمون ولا شي ديبول. دونك هنايا غنقولوا ان puisque les points A et B, les points A et C ou les points B et D sont liés par un fil de connexion, donc nous avons un VA moins VC égale à 0. Ça veut dire que VA va égaler à AC. De la même façon, VB moins VD égale à 0. Donc, parce qu'on a VB égale à VD. Bien. Donc, il a quand on a ce هذا, alors on peut tirer H. D'où alors عندنا UAB قلنا كتساوي هي VA moins VB. كتساوي alors VA هي VC، donc نعوضوها هي VC moins VB هي VD، donc كتساوي هي UCD. وبالتالي UAB كتساوي هي UCD. دونك إلا كان عندنا un montage en parallèle، فكيكون عندنا لي طونسيون ils sont égales، يعني كيتساواو. ولكن إلا كان عندنا en série فكيكون الجمع ديالهم l'addition. Bien. Maintenant on passe aux tensions variables. Donc هادشي اللي تكلمنا عليه في هاد الحصه هذه، في هاد لابارتي هذه، هي لي طونسيون كونتينيو، يعني لي طونسيون اللي كتكون يعني مستمره، توتر مستمر وكيكون يعني ثابت ما كيتغيرش. ولكن كاينين لي طونسيون فاريابل. دونك غنشوفوا لي طونسيون فاريابل دابا. Alors, pour les tensions variables, ce sont visualisées à l'aide d'un oscilloscope. Oscilloscope. يعني كنقدروا نشاهدوهم بالأوسيلوسكوب، نحصلوا عليهم برسم التذبذب اللي هو l'oscilloscope. Bien. Et en utilisant un GBF, يعني un générateur de basse fréquence qui s'appelle GBF. Alors, on peut le représenter comme ça ou bien comme celle-là. Générateur
de basse fréquence. يعني مولد للتوترات للترددات المنخفضة. Et on obtient une tension اللي هي alternative sinusoïdale بحال هذه. tension alternative sinusoïdale يعني توتر اللي هو alternative و sinusoïdal. دونك هنايا علاش كنقولوا alternative حيت عندنا دي alternances. دونك عندنا سوا يعني لا طونسيون كتكون مره بوزيتيف مره كتكون نيجاتيف، مره بوزيتيف مره نيجاتيف. سينوسويدال لان عندها لا فورم ديال سينوس. هادشي علاش. الوغ هنايا اون ديفيني لا بيريود الدور، لا بيريود اللي هي تي واللي هي اون سكوند. سي يعني سي ان انستون. Bien. Donc, si on veut définir la période, c'est la plus petite durée au bout de laquelle une portion de la courbe se reproduit à elle-même. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que يعني هي أقل مدة زمنية اللي كنمشيو مثلا بحال دابا إلا مشينا من هذه النقطة كنلقاوها كتعاود. إمتى كتعاود؟ مثلا حنايا هنايا. ألوغ واش هي هذه اللي كتعاود؟ ألوغ هنا إلا لاحظتوا لا طونسيون هنايا فين غاديين؟ حنا غاديين بحال هكذا. باغ كونطخ في هذا البوان هذه فين غاديين حنا؟ ها هي معاها في نفس لاكس، ولكن هذه غاديه طالعه الفوق. حنا لا، حنا خاصنا بوان اخرى اللي تكون حداها يعني في لو ميم اكس ديالها وتكون هابطه. دونك غنلقاوها هي هذه. دونك هي هذه النقطه هذه، وبالتالي فمن هنا حتى لهنا هذه هي لا بيريود. صافي، من هنا حتى لهنا يعني هذه هابطه وهذه هابطه. ان اوتر اكزومبل. الوغ الا شدينا هذه، دونك هذه كاينه هنا الفوق. الوغ غنشوفوا شكون هي اللي كاينه في هذا المستقيم هذا واللي هي تكون الفوق. دونك هي هذه. اذا هذه حتى هي بيريود، هذه كلها بيريود. الا شدينا من هنا دونك هذه راها طالعه الفوق، هذه لا، هذه هابطه. اذا هذه طالعه الفوق وبالتالي هذه. دونك من هنا حتى لهنا غيكون بيريود. صافي، يعني خاصها تكون في لو ميم اكس وخاصها تكون عندها يعني سواء مثلا طالعه ولا هابطه ولا في الاكس سور لاكس. يعني خاصها تكون بحال دو بوين يكونوا عندهم كلشي اون كومون. هذا هو لا بيريود. بيان، نحيدو هذا الشيء هذا. مزيان. دونك هذه هي لا بيريود اللي يعني اون سكوند. كاينه لا فريكونس. لا فريكونس التردد. الوغ لا فريكونس يعني صعيب شويه، لكن غنسامبليفيو. ماشي بحال البيريود اللي باينه واضحه. نتوما تقدروا تخدموا غير من القمه حتى القمه. يعني هذه هو لا بيريود، هي هذه. يعني تخدموا غير من هنا حتى هنايا. بارك عليكم. مزيان. pour la fréquence. Alors la fréquence c'est le nombre عدد de périodes عدد الأدوار في الثانية par seconde. عدد الأدوار في الثانية. واخا نشرحها شوية. نرسمو بالزربة. عندي بحال هكذا. بيان. الوغ الا كانت عندي هنا مثلا هنا هي 0.5 سكوند، وهنا شحال غتولي هي 1 سكوند، 1 سكوند. دونك هي هذه 1 سكوند. بيان سور هذه راها يعني لو طون، وهذا سي لا طونسيون اون فولت. بيان. الوغ هنايا لا بيريود
شحال لا بيريود هي 0.5 او لا؟ لا بيريود هي 0.5. دونك الا مشينا من هنا هي حتى لهنا، دونك هذه هي لا بيريود، هي تي. بيان. دونك قلنا بالنسبه للفريكونس سي لو نومبر دو بيريود بار سكوند. مزيان. الوغ اون سكوند ها هي، دونك غنحسبوا شحال من دور كاينه في هاد السكوند. الوغ الا مشينا ها هي عندنا ها واحد، دونك تي ايكال قلنا هي 0.5 سكوند، ها هي عندنا واحد حتى هنا حتى 0.5. الا مشينا هنايا ها هي عندنا الاخرى، دونك من هنا حتى لهنايا حتى هو راه سي ان بيريود، سي اون بيريود من هنا حتى لهنايا. ها هي عندنا جوج وحنا ها هي عندنا واحده اخرى وصلنا ل 1 سكوند. ها هي عندنا 0.5 سكوند اللي هي البيريود، صافي وصلنا 1 سكوند. دونك دابا غنجمعوا شحال كاين من دور عندنا. الوغ عندنا جوج الادوار، بما ان عندنا جوج الادوار فلا فريكونس فراه كتساوي هي جوج، غير هي عندها لونيتي ديالها هي الهرتز، هرتز افيك ار هنايا هرتز. دونك نتوما ما غتبقاوش تحسبوا بحال هكذا، انا هذه غير وريتكم كيفاش باش تفهموها، ولكن ما نبقاوش نحسبوا. كاينه اون ريلاسيون اون اكسبرسيون اللي هي اف كتساوي 1 سور تي. ان سور تي. دونك هنا الا حسبنا مثلا عندنا اف كتساوي هي 1 سور، قلنا الفريكونس هي 0.5، يعني اش هي 1 سور 2 اللي هي 2. دونك نتوما غتحسبوها غير بهذه، غديروا يعني المقلوب ديال لا بيريود وسالينا. الوغ بقات لنا حاجه وحده اللي هي لي طونسيون افيكاس اي ماكسيمال. بقات لنا اكسبرسيون وحده غنشرحوها. دونك عندنا U E كتساوي هي U M sur le racine de 2. بحيث أن هذا كنسميوه طونسيون efficace، التوتر الفعال، وهذه كنسميوها طونسيون ماكسيمال. التوتر القصوي. دونك اشنو هو الفرق ما بين هادو؟ بطبيعه الحال الفرق كتشوفوه هنا هو غاسين دو دو، مي الفرق هو ان هاد او او الي ميزوري تقاس بار لوسيلوسكوب، راسم التذبذب. اما او ام التوتر الماكسيمال فهو الي mesuré par 1 voltmètre. دونك هي هذه نيت، دونك هاد او ام هي هذه صافي. التوتر القصوي هو هذا او ام، التوتر الماكسيمال. دونك هذه غنستعملوها حتى هي في التمارين بزاف. دونك كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا من هذا الفيديو ديال لا طونسيون الكتريك سوا كونتينيو او بيان فاريابل. الى فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا.